السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الدرس، ولا في هذا الجزء. كان الخامس والعشرين من هذا البروجي ديالنا اللي هو ابليكاسيون دو جيستيون دي زوتيل. دابا ما بقاش غير اوتيل واحد. في الدرس السابق فين كنا شفنا يعني كيفاش افيشينا، قلنا نافيشيو يعني لي زوتيل ديالنا. فدابا غادي نزيدو الفورميلير اللي هي هادي، هي هاد الفورميلير هادي. فغادي نزيدوها، يعني منين كليكي انا هنايا على هاد كرييت فخصو يديني لهاد الفورميلار هادي باش ناجوتي اوتيل جديد. فنبدا، فغادي نرجعو يعني فين كنا في الادمين. ففي الادمين غادي نزيدو فيشي جديد. فبعدا هنايا في الفونكسيون اللي هي كرييت، فشنو غادي غترتورني لي فيو. هاد الفيو اللي هي admin بوان hotels بوان كرييت. فدابا شنو خصني ندير؟ خصني نزيد داك الفيو. غادي نجي لهنايا عندي hotels، فعندي هنايا فغادي نزيد كرييت بوان بليد بوان PHP. فغادي تكون عندي تقريبا نفس الفورمولير اللي كاينه في اجوتي اون شومبر، فقط غادي نزيدو داك لو شون ديال يعني باش نتيليشارجيو التصويره، باش نشارجي الفوتو. فغادي نعاود نرجع لهنا للكرييت، فغادي نزيد ديالي هنايا. فإلا جيت دابا غادي نرجع، فعندي نفشي هنا لي زيرور. غندير هنايا بلاصة اجوتي اون شومبر، اجوتي ان اوتيل. هنايا غادي تديلي الهوتلز بوان ستور ماشي رومز. هنا النيميرو غادي ندير في بلاصتو مثلا ليبي لي اللي هي النيم. توكن غادي تبقى حيت التوكن ديما كنحتاجوها. هنايا غندير نيم. هنايا غادي نردو تكست ماشي نمبر. هنايا نردو قلنا نيم. وهنايا فين هنايا غادي نديرو ليبيلي. هنايا الفلور اللي هو ليطاج مغاديش يبقى، غادي يولي عندنا شنو عندنا اخر، عندنا شحال فيه من شومبر. نديرو هنايا رومز. هنايا غادي نديرو شومبر. هنايا كذلك هنايا كذلك غادي تولي لي رومز. نمشي هنايا، عندي هنايا نردها شومبر. غادي نعاود نرجع لهنا، عندي ديسبونيبيليتي، فهادشي كامل عندي من ندير بيه. غادي نعاود نسليكسيوني غير هادشي، نكوبيه ونكولي هنايا. فعندي السيتي اللي هي المدينة. هنايا غادي نعطيها هذا ما عندنا من نديرو بيه. عندي هنايا قلنا شومبر اللي هي هاد الشومبر هادي، رومز شومبر. هنايا سيدي شنو قلنا هنايا السيتي اللي هي فيل. هادي غادي نردها تكست، ما غاديش تبقى نومبر. وهنايا كذلك غادي نبدل، غادي نرد هادي، غادي نردها سيتي. وهنايا غادي نردو هادي فيل. نجي لهنايا غادي نكوبي عاود نكولي، نسمي هادي فوتو. هنايا غادي نديرو فوتو. هنايا في الايدي غادي نخليوها فوتو. هنايا ما غادي يكون عندها البليس هولدر لا والو، كلاس خليها تيب، غادي نردها فايل. هنايا غادي تبقى سبميت ولا بوطون فيها فاليدي تبقى فاليدي. فإلا جيت دابا وكليكيت هنايا
فخصو يديني الفورمولير دابا ديال لاجو باش ناجوتي يعني هاد الفورمولير اللي زدنا دابا اللي كتمكننا من اننا ناجوتيو شي اوتيل. فنعينو فشي ان ما شتو تقال معرفش. فهو يعني الفورمولير ديالي نفسها نفس الفورمولير اللي عندنا هنايا اجوتي ان اوتيل. فبحال بحال فدابا شنو بقالي يعني منين ندخل انا لي دوني ديالي هنايا هاد لي شومبر فيل ونختار التصويره فخصني ناجوتي يعني لوطيل ديالي. فباش ناجوتي غادي نرجعو للكونترولر. فحنا قلنا كنصيفطو للستور الفونكسيون ستور اللي كاينه في اوتيلز هي اللي كنصيفطو لها هاد لي دوني هادو. فدابا غادي نمشيو فين عندي ستور اللي هي هادي. فاول حاجه كما شفنا من قبل فكنا شنو كنديرو الفاليداسيون ديال لي شون بان لي شون راهم فاليد. فشنو كنفاليديو كلشي اللي كيجينا من الريكويست حيت الريكويست هي اللي كيجيني منها لي دوني. فشنو عندي هنا تما عندي النيم. في النيم غادي نعطيه شنو نعطيه بلي ريكوايرد يعني اوبليغاتوار باش لو شون يبقى فيد. فغادي ندفعو هادي هكدا وهادي هكدا. فندير هنا واحد البوان فيرغول وغادي نكوبي هادشي نعاود نرجع الفوق نرجع هكدا. فعندي هنايا النيم. فعندي شنو اخر عندي شنو سمينا هاديك سميناهم رومز تا هما ريكوايرد. شنو اخر عندي السيتي تا هي ريكوايرد وعندي الفوتو. فدابا الا جيت لهنايا اكتواليزيت من بعد يعني فاليد يعني صيفط لي دوني ديالي فغادي يعاود يردني. حنا غنديرو واحد البتي تيست فغادي باش يافيشي لنا لي زيرو نشوفو واش لي زيرو ديالنا كيتافيشاو ولا ما كيتافيشاوش. فشنو قالني هنايا unexpected سيتي حيت علاش حيت هنايا نسيت الفيرغول وهنايا كذلك نسيت الفيرغول نفس الشيء. فدابا غادي نعاود نرجع غادي ناكتواليزي عينو شويه. فالفورمولير ديالي هو هذا. فدابا الا كليكيت هنايا على فاليدي فغندير فاليدي نشوف شنو غيعطيني. فخصني يافيشي خصو يافيشي لي زيرور ديالي افيشي لي زيرور بلي راه يعني باني راه لي شون هادو راهم فيد. فهو ردني يعني نفس لاباج يعني راه دار الفاليداسيون ديال لو شون. فهنا لو شون نو رومز فهاد رومز نقدرو نبدلوها دير نومبر شومبر ولا اللي بغيتي. ففيل فوتو اي اوبليغاتوار يعني راني كنخدم مع الفونكسيون اللي بغيت انا اللي هي هادي. فدابا شنو عندي خصني بعدا اول حاجه نديرها هي نريكوبيري الفوتو. فباش نريكوبيريها غادي نديكلاري واحد الفايل الفاريابل. فشنو كتساوي لنا الريكويست. منين جاياني انا الريكويست هي هادي في الريكويست السميه ديال لو شون هو فوتو اللي زدنا من بعد مني كنريكوبيريه خصني نديرلو واحد لو نون باش يتاجوطا في لاباز دو دوني يعني باش ناجوط. فوقيلا اول مره يعني كنديرو هي هادي باش غادي نديرو يعني كيفاش نديرو الابلود الان فيشي في اللارافيل. فغادي نشوفو كيفاش دابا. فهاد لو نون هو هاد لو نون هذا كنزيدو له واحد السميه يعني باش يتونرجسترا عندنا هنايا في الطابل او ميم طون ديك السميه هي اللي كتمشي مع الفيشي هنايا في الاخر في البابليك يعني في الدوسي بابليك اللي هو هذا بابليك ايماج هنايا. فدابا خصني فغادي نديرو تايم. فهاد التايم شنو كدير كتعطيني غير الوقت وغادي نكونكاتينيوها مع هكدا شي تيري وعاد غادي ندير فايل. فكاينه واحد الفونكسيون اللي كتريتورني لو نون
ديال الفيشي اللي هي get clients. إلا بقيت عاقل ربما نسيتها، غادي نعاود نرجع عندي، راه ديجا عندي هنايا فشي جهة get client original name، هي هادي. هادو get client original name هي اللي كترتورني لي السمية ديال الفيشي. فمثلا هاد الفيشي hotels، فأنا مثلا ملي غادي نختار الفيشي سميتو اوتل، فالسمية هاد اوريجينال نيم هي هاد السمية هادي اوتل. فدابا انا ملي ريكوبيريت السمية ديالو شنو بقالي؟ بقالي غير ندير الابلود. فكاين واحد الفونكسيون اخرى في اللارافيل اللي سميتها موف. فموف شنو كتاخد الدوسي فين غادي نتايا تلاخر تونجستري الفيشي ديالك. فبابليك بات هو هاد بابليك هذا، فعطيناها بابليك بات. شنو اخر؟ فكنعطيها الدوسي اللي هو ايماج، اللي هو هاد ايماج هذا. وشنو غادي ياخدنا؟ شنو غادي الاخر، شنو غادي نونجستري في هاد الدوسي هذا؟ غادي نونجستري فيه الفيشي ديالي اللي هو هاد الفايل هذا. فعين غير نشوف واش هو هذاك. فهو public path slash images slash، خصني غير نزيد هنايا واحد سلاش و صافي سي بون. فدابا مني درت الابلود للفايل ديالي، فعاد غادي نكريي يعني اوتل جديد. من نكريي لوبجي من لا كلاس ديالي اللي هي اوتل. بعد ما كرييت لوبجي فغادي نقول اوتل عندي نيم ايكالا ريكويست. فهادشي ديجا يعني درناه request name. غادي نعاود نكوبي هادشي، نديرو شحال عندنا 4. نجي لهنايا ندير هكدا. فعندي نيم، ها نيم، عندي شنوخر، عندي رومز، ها رومز، عندي عندي سيتي، ها سيتي، وعندي سيدي فوتو. الفوتو ما غاديش تاخد هاد الفوتو هادي باش تاخد الفايل، غتاخد غير السمية د الفايل، حيت حنايا راه ديجا اونريجسترنا الفيشي هنايا. فحنا كنريكوبيريو غير السمية ديالو. فوالا باز دو دوني ما كيتونجستراوش فيها لي فيشي، كيتونجسترا غير السمية د الفيشي. اما الفيشي كيمشي للدوسي اللي هو ايماج. فدابا انا درت نيم، من بعد مني زدنا هادشي فشنو بقالنا غير نديرو اوتل ونخدمو بالفونكسيون سيف. فدابا انا اونريجستريت لوطيل ديالي. فشنو بقى غير ريتورن اللي هي لا ريديريكسيون، ريتورن دايركت. فغنريتورنيو الروت اللي هو، فنسيت السمية ديال داك الروت، ما عقلتش شنو سميتو. فنشوف هنايا في اليوزرز شنو سمينا داك الروت ديال الادمين. نوجين فسميتو admin.index. لا ماشي admin.index ماشي admin.index، هاديك روتورنينا لاباج admin الاندكس ديال لاباج مسميتوش. فهذا هو. فهنا روتورنينا الفيو. ماشي مشكل. سميتها ماشي مشكل. المهم واخا نديرو ريتورن هنا كاع بلا ما ريتورن فيو. الفيو اللي هي admin.index غادي نصيفطو معاها ويد، نديرو معاها ويد وغادي نعطيوها هنايا success. نعطيوها في الميساج hôtel ajouté avec succès اللي بغيتي succès.
سي صافي نديرو هكذا. فصافي هادشي اللي عندي. فكندير الفاليداسيون، من بعد كنريكوبيري الفيشي ديالي، من بعد كنريكوبيري سميتو كنزيدها في لاطابل ديالي، والفيشي كنديرلو الابلود للدوسي اللي قلنا اللي هو ايماج صافي، وكنروتورني للوتيليزاتور لاباج اندكس. فهادشي اللي كاين. فدابا غادي نديرو البتي تيست ديالنا. ففين انا مشيت نعاود نرجع فين كنت هنايا، نديرو لو تيست ديالنا. ففين عندي داك عندي هنايا، فغادي نزيدو شي اوتيل جديد نسميوه مثلا شي اوتيل ما نعرف كيما كان، هادو اوتيلات ما كان. المهم اوتيل نسميو شي اوتيل مثلا لا ما عرفتش، اوتيل بيراميد ولا شي حاجة بحال هكدا. بيراميد شومبر مثلا 100 فيه 100 شومبر مثلا، فيل تازا. ونشوفو شي ايماج كيما كانت، حيت ما عنديش لي زيماج ديال لوطيل. ممكن انك تريشارجي ليماج، راني وريتك داك المرة الا كنتي شفتي لو سيت البروجي اللي درنا ديال الاخر ديال ترى واحد التصويره كاع البروجي اللي كنا درنا ديال ابليكاسيون دي جيستيون دو زومبلوي، راني كنت وريتكم منين تبقى تيليشارجي لو فوتو. فكاين واحد لو سيت سميتو بيكساباي. فهاد بيكساباي كيعطيك يعني جميع لي زيماج اللي بغيتي، فممكن انك تيليشارجيهم تخدم بهم يعني في لو سيت ديالك ولا فين ما بغيتي. يعني اذا كان عندك سيت بحال هكذا تقدر تخدم بداك لي زيماج، او لا تهزهم تخدم في فوتوشوب ولا في جيمب. الا ما كانش عندك فوتوشوب تقدر تخدم بهم يعني غراتويتمون، وتزيدهم في لو سيت ديالك بلا ما تحتاج انك يعني تسولهم، لا تطلب لا ها هما دايرين ايماج غراتويت، بلا ما تطلب لا رخصة لا والو، دير بها ما بغيتي. كتجي لهنايا فقط كدير ريشيرش. نقدروا نديرو مثلا اوتيل هنايا في الريشيرش. كاين واحد سيت اخر سميتو ان سبلاش. كاين بزاف د لي سيت المهم اللي فقوا، وكان في الاول غير بيكسافاي، ودابا تزادو بزاف ديال لي سيت. فهذا هو يعني ماشي عندنا غير حنايا يعني المغاربة او العرب، اي حاجة كيديرها شي واحد كيتبعوه يعني عدد، فحتى هما عندهم نفس الشي. فهما داروا هاد لو سيت. كان يعني انا كنعقل على هاد لو سيت هاد السنين مني كان، فدابا يعني ولاو بزاف ديال لي سيت اللي دايرين تا هما نفس الخدمة. فكدير اوتيل، فهي داك ليماج اللي راني ديجا داير انا في الباج اندكس، فكيعطيك هادو اللي هنايا سبونسوريزي يعني هادو بالفلوس، بينما هادشي اللي كاين هنايا لتحت فكله يعني غراتوي. كتكليكي على التصويره اللي بغيتي كتيليشارجيها تزيدها عندك، ولا تبدلها بفوتوشوب ولا اللي بغيتي تدير فيها غراتويتمون. فدابا قلنا زدنا دخلنا السميه لي شومبر الفيل. فغادي ندير دابا نفاليدي ونشوف واش تزاد لوطيل ولا ما تزادش. فإلا تزاد مني غادي نرجع لاباج اندكس، فنورمالمون سيتافيشي ليا ميساج. فعندي هنايا call to a member function get client original name on string. فغنشوف فين انا درتها. فعندي فايل هنايا get client original name on string. كيفاش string؟ ماهوش string. فانا ديجا عندي هنا في الفورميلير فعندي فايل ماشي string. فالتيب ديالو فايل نيم فوتو ايدي فوتو. عرفتي علاش. فما تنساش واحد القضية هنا، تزيد في الميثود يعني تزيد الانكتيب باش فانا ديما كنسى هاد، يعني كنعقل غير على الانكتيب ما داكشي لداخل ديما كنساه. ما تنساش تزيدها، حيت الا ما زدتيهاش ما غاديش ممكن انك دير الابلود لي زيماج ديالك. فهاد الانكتيب هادي يعني باش كتقول الفورميلير بانني راني غادي نتيليشارجي دي زيماج، فكتعطيها بان راه غادي تيليشارجي بانك راك غادي تيليشارجي واحد ليماج. فهي انكتيب هاد ملتي بارت فورم داتا، يعني كترد الفورميلير ديالك بانها راه غادي تيليشارجي حتى دي زيماج. فحنا دابا زدناها. فشنو بقى لي دابا؟ غادي نعاود نرجع
لهنايا ونعاود نأكتواليزي، ولاني لا اكتواليزيت حيت ربما الفوطو ما غاديش تدوز، حيت ليماج ملي كتعاود تأكتوالي لاباج فهاد هذا ما كتبقاش فيه ليماج. فغادي نعاود نأكتواليزي ونعاود نصيفطها احسن باش ما نطيحوش في شي ايرور باش منضيعوش الوقت. فدابا قلنا شنو سميناه اوتيل بيراميد، شومبر قلنا فيه 100، فيل قلنا تازا، سي ديالنا هنايا قلنا ليماج غادي نعزلو شي ايماج كيما كانت، قلنا هاد ليماج هادي هي اللي عزلنالو، فغنديرو فاليدي دابا. ملي درنا فاليدي دابا خصها دوز، فخص نشوف هنايا الا كانت كتشارجا، يعني راه كتشارجا الفوطو هنايا، فمادام تعطل يعني راه عاد كيشارجي الفوطو، يعني راه دازت ليماج، فهو رجع لأوتيلز يعني راه لوطيل زاد ما داش. شنو هنايا undefined variable bookings فين كاينة في admin index.blade.php ويلي على bookings، فهو راه داز، غير كاين شي مشكل تما في داك الدوسي بوكينز، فانا نوريك بانه راه داز. فهي شنو هادي ماشي هادي ليماج، عندي شي ايرور في ليماج، فغنشوفو بعدا غير لاباز نشوفو غير لا طابلو واش تزاد ولا متزادش، انا كنظن انه تزاد، ربما غير ليماج ليكستونسيون ديالها، فها هي ليماج، فهو تزاد اوتيل بيراميد السمية ديال ليماج، ولكني غير في الابلود. فهنايا شتي عطاني ولا معرفتش، غنشوف ندير اكتواليزي، شوف اكتواليزي، فوالو عطا يعني هاد بي اش بي كدا كداشي بون تي ام بي، فربما شي ايرور عندي فغير في الاكستونسيون، يعني ملي درت الابلود فنعاود نرجع فين هاديك ماشي تما، هنايا عندي هنايا هذا انا نشوف ربما عندي شي غلط تما، فكندير الابلود للنيم يعني ماشي للفايل، فداك الشي علاش جاتني، فعندي هنايا خصني ندير نيم، فماشي مشكل مني نديرو الموديفيكاسيون، دابا الموديفيو التصويرة معليهاش. فدابا شنو بقى لنا داك الاشكال، شنو قالك داك بوكينز انديفايند، بوكينز انديفايند، ها بوكينز هي هادي، ها بوكينز كاينة هنايا، شنو هنايا undefined variable bookings في index.blade.admin.blade.php. نرجع للادمين نشوفو، ما عرفتش منين جات هاد ليرور هادي، فين عندي ادمين نشوف ادمين غير ادمين بون اندكس، يعني غير على برا، يعني هنايا فالبروغراماسيون راه هي هادي، فإلا ما كنتيش بوكينز هي هادي، فإلا ما كنتيش يعني كتصبر وعندك انك تقدر تقلب على لي زيرور وعندك الرغبة انك يعني تزيد تستافد، فما غاديش، فهو راه ديجا عندنا الميساج هو اجوتا افيك سوكسي، يعني غير المشكل كاين في هاد بوكينز، معرفتش انا بوكينز راه هي هادي بوكينز كاونت بوكينز، فالكاونت بوكينز راه هي هادي انا اللي جايب من هنايا، ها هي بوكينز هي هاد بوك اول، يعجب undefined variable bookings، ها بوكينز هنايا، عجب شوفو هنايا، فقلت لك الا ما كنتيش كتصبروا هادي يعني راه دغيا غادي تلاشي، يعني راه ما غاديش فحتى حنا راه كلنا مكاينش شي واحد اللي ما داش من داك المرحله فيكذب عليك الكذب. فهنايا هدف الاخر تدس
فقلت يكذب عليك الكذب أن شي واحد يقولك بأنه راه ما يعني ما داش بداك المرحلة، فكنا دزنا من داك المرحلة. يعني كتشوف داك، كتلقى بزاف ديال الاخر وبزاف فاش تا دا خرج واقيلا كاع وما عرفتش علاش خرج. ربما حيت شي خطرات كتخدم السيسيون، ربما السيسيون اكسبيرات، شي علاش خرجني. فغادي نعاودو عاوتاني نعاودو نديرو اللوجين مرة اخرى ونعاودو نشوفو علاش. قلتلك الا ما كنتيش كتصبر وهادي فيعني دغيا غادي تمل وغادي تقنط، غادي تقول صافي حيدها ليا. فالبروغراماسيون هي هادي، ولكن في الوقت اللي من بعد مني غادي تضبط الامور ديالك فغادي يبقى كيبان لك داكشي يعني بسيط. فهمتيني؟ تبقى تخدم يعني بحال اللي حتى لواحد الوقت غادي يجيك مثلا الملل الا كنتي كتخدم مثلا غير واحد اللونغاج ولا هادي، غادي تمشي تقلب على دي لونغاج اخرين تتعلمهم. فيعني كاع ما تقنطش ما تملش، دائما الصبر ثم الصبر ثم الصبر. فدابا هو عطاني هادي، غادي نمشي للزوطال ديالي اللي عندي 5. فهو مقفشي لي ليزوطال ديالي، كاين لا ايرور لا والو، معرفتش علاش مافيش هداك ليرور. غنعاودو ناجوتيو شي واحد اخر دابا ونشوفو شنو غادي يعطينا. نسميو شي سمية مثلا اوطيل السلامة، عطاوه شي 200 شومبر، نديروه في طنجة. نشوفولو شي ايماج كيما كانت، نديرولو هادي، نديرو فاليدي، ونشوفو دابا واش غيدوز ولا مغاديش يدوز. نتمناو انه يدوز ما يعطينا حتى شي ايرور. فكنظن بان كاينه شي ايرور، ففعلا كاينه نفس الايرور اللي كانت قبيله. العجب. عرفتي علاش عندي داك ليرور، حيت ما ريكوبيريتش لي بوكينز والاخر. داكشي علاش. فانا غادي نوريك علاش عندي داك ليرور. الله قداش ليماج، فهاد ليماج نسيت ما فخصني ليماج فين هي. فين عندي هادي، كندير في الاندكس ديال لوتلز ديال لي زوتيل. هنايا خصني ندير عليها واحد الميزاجور، نحدد لها خص انا مريقل غير على الميزاجور. فغادي نديرو الوايت نعطيوها مثلا 100 ولا غير 50 بركات، 50. وهي غير نعطيها واحد الكلاس، ربما غادي تريقل الكلاس ديال بوتستراب مادام اننا خدامين بوتستراب. ندير كلاس نعطيها img تيري فلويد. img فلويد كتفرض عليها انها يعني تخدم غير بهاد ليسباس اللي هي فيه، يعني كتاخد غير لا طاي اللي ديال كتادابطا على حسب لا طاي اللي هي فيها. فغنشوفو الا ما خدمتش غادي نحددو لها يعني الطول والعرض ديالها. فإلا هي خدمت بهاد الايماج بهاد لاكلاس وهداك ما خدمتش غادي فكنظن بانها خدمت. فين مشات ما نعرف، لا ما خدمتش، ماشي مشكل. غادي نحددو لها يعني قلنا الوايت اللي هو العرض نعطيوها 50 بيكسل، والهيت غادي نعطيوها 50 بيكسل حتى هي. دابا حنا دابا باش تصغر فغادي دابا الى اكتواليزينا فخص تافيش لنا يعني ليماج فيها غير 50 بيكسل في 50 على 50. فهي دابا هنايا. فدابا مزيان. فشنو قلتلك هاديك ليرور اللي كانت، حيت انا هنايا دابا كنروتورني الفيو، فنورمالمون خصني مني نروتورني الفيو فخصني نروتورني معاها حتى هاد البوكينز ويوزرز وهادي. مني كنروتورنيها هو ما كيلقاهمش، فدونك اوتوماتيكمون كيافيشي لنا ليرور. فغادي نرجع.
فواخا هي دابا شوية ما نورمالمون كنا نخدمو غير بالروت حسن ما نخدم انا قاع بعد حساب هادشي دابا الا بقوت هكدا داكشي باش كيتقال عندنا يعني لو سيت فكيريكوبيري لي رومز يريكوبيري البوكينز يريكوبيري فقوة لي ريديريكسيون هما اللي كيتقلو لي سيت. فدابا هنا مادام عندنا يعني لابليكاسيون ولكن في الاخر في البرودكسيون يعني في لو سيت ديالك ما تخدمش هكذا فمن احسن انك تخدم بلي روت دير الروت ديالك. فما حنا دابا هنايا مادام اننا درنا هكذا ماشي مشكل. فدابا غادي نعاودو نزيدو عاوتاني شي اوطيل جديد ونشوفو. فهادو دابا نزيد لهم لي زيماج ملي غنديرو الابديت و الديليت نديرو لا موديفيكاسيون لا سوبريسيون. فداك الساعات غادي نموديفي هاد لي زوطيل هادو غنزيد لهم لي زيماج ديالهم. فدابا واخا هما راهم هكداك فيد فما معليش ماشي مشكل. فمنها حتى نعرفو بان راه موديفيكاسيون ديالنا خدامة. نسميها شي سمية كيما كانت عندنا 300 نعطيوه مثلا في الرباط. انايا غادي نجي نعزلولو شي ايماج عاوتاني شوفو شي ايماج كيما كانت هنايا ناخدو هادي نديرو فاليدي rooms not found. فدابا مشكل هذا نسيت مزدتهمش عندنا هنايا روم عندنا بوكين شنو اخر عندنا رقم 4 نعاود نرجع وعندنا هوتلز رومز بوكينز يوزرز. صافي هوتل راه ديجا راه حنا زايدينها هوتل راه كاينة وعندي هنايا يوزر. فدابا مزيان نشوفو نعاود دابا هو راه ديجا راه دوزو دابا واخا غادي ناكتياليزيو ديجا راه دوز داك اوتيل شنو سميناه اوتيل الابولا فهو راه ديجا دوز لوطيل. غادي نعاودو نكريو واحد اخر anyway دابا نعاودو نرجعو صافي ونعاودو من بعد نكريو واحد اخر. فهنايا دابا غادي نبقاو نعاودو حتى ليرور ديالنا ما تبقاش كتبان. فهو تزاد هذا هنايا فبقى لي غير مع ليماج ديالو فشنو بقى لي غنعاود عاوتاني نزيد باش فمن بعد هذا غادي نتوقفو في الجزء القادم عاد غادي نشوفو هاد نديرو لا موديفيكاسيون لا سوبريسيون و الى قدنا الوقت ربما يكون اخر جزء حيت من بعد الى قدنا الوقت غادي ربما لا ما يكونش اخر جزء ويكون ما قبل التالي باش في الجزء اللي موراه غادي نكوديو هذا الريشيرش لا هو اللي في لاباج الاندكس نديرو عاد شي اوتيل اخر نسميوه شي سمية اخرى مثلا اوتيل لاكار كتلقاه في كاع المدن شي مدينة كيما كانت مثلا فاس ما عرفتش الكلافي ربما تسالتلو الحجرة نشوف نروح حتى هنايا نفس المشكل. فهنايا هنايا ماشي تسالتلو الحجرة هادي انا اللي تسالت لي الحجرة. فهنايا غادي نديرو دي نيميرو دي نيميرو 200 شومبر قلنا فيل فاس انا هو اللي تسالت لي الحجرة راني عييت فداكشي علاش غادي نتوقف مورا هاد الجزء هذا غنعطيولو مثلا هاد ليماج هادي وغنديرو فاليدي. فدابا خصو ما يافيشي لنا حتى شي ايرور حيت راه ديجا صيفطنا معاه يعني كيما هنايا صيفطنا هنايا هاد الرومز و البوكينز و الهوتلز فمخصو يافيشي ليه حتى شي ايرور.
فنعينو يدوز صافا. مازال عندي ايرور بوك، بوك زدتها الفوق. درت لا بوكين، الله يعفو علينا. anyway علاش نعاودو عاوتاني نزيدو واحد اخر. احنا غنبقاو نزيدو حتى نكملو لي زوطيل اللي كاينين كاع. نزيدو واحد اخر وصافي. فغنشوف هادو اوتيل روم. حتى انايا راه عندي ايرور بعدا. ياك؟ لا هي هاديك. اوتيل روم بوك يوزر. واش سميتو هو اوتيل؟ لا ماشي اوتيل، ماشي مينيسكول. تسمى مينيسكول. اوتيل. حتى انايا كاينه ايرور، خص ندير اوتيل. اوتيل ماجيسكول روم بوك يوزر. صافي سي بون. باش دابا ما يافيشي حتى شي ايرور. فهو واخا مينيسكول راه خدم بها، يعني راه كان كيزيد داك. فاحنا غير باش نتفاداو انه يعاود عاوتاني مرة اخرى يافيشي لنا شي ايرور، فمن الاحسن اننا نحيدوها كاع، نريقلوها كاع ونتسناو. فنأجوتيو عاوتاني شي اوتيل اخر على ما يعني من بعد عاد داك الساعات في الجزء القادم عاد نزيدو لا موديفيكاسيون. فدابا نعاونو على ما يتافيش لنا. فحتى البيسي تقال، داكشي علاش بغيت انا نوقف على ما شوية خفاف ونعاودو نرجعو نديرو اوتيل، نسميوه شي سمية مثلا مامونية ولا هدا 300 مراكش. شوفولو شي ايماج دابا، تا لي زيماج راهم تسالاو. نشوفو شي ايماج كيما كانت. نطيو هاد كافر هادي كاع، نديرو فاليدي. فدابا نورمالمون مخصو يافيشي حتى شي ايرور، حيت كاع لي موديل راه حنا ريكوبيريناهم من تمايا. فدابا غير كان خصني انني، حيت ملي كنشارجي لاباج ديال الاندكس ديال الادمين فكنشارجي معاه حتى لي طابل ديالي. فداكشي علاش هو كان كيافيشي داك ليرور، حيت ملي كان كيقلب على رومز وبوكينز وهادي ما كيلقاهمش، كيافيش داك ليرور بانه راه ما لقاهمش. فخصني ضروري ما نشارجيهم معاه. فانا دابا يعني ها هو راه تزاد. فربما انايا نسيت بانني نزيد لي ميساج ديال ليرور وديال الفاليداسيون. فدابا نزيدهم باش تبقاو يتافيشو. فنشوف دابا لي زوطيل اللي عندي. فخص نلقى داك اوتيل سميناه المامونية قابل انه تزاد. فهو اوتيل المامونية 300 مراكش. فدابا في الجزء القادم غادي نديرو هاد لي ليان ديال ولا هاد لي بوطون ديال لا موديفيكاسيون. فليماج هي ولا سوبريسيون. وما تنساش دائما جيم بارطاجي وتابونا، انفيتي لي زامي تابوناو. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا، واخا شيئا ما طولنا بزاف، ولكني ماشي مشكل، المهم هو تستافد. فالوقت اللي تضيعوه في الاستفادة يعني ما تندمش عليه. فنشوفوا في الجزء القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.